الشريف هي حركة علمية عظيمة تؤدي خدمات علمية وفكرية منذ 100 عام، وقد تخرج فيها آلاف مؤلفة من العلماء الذين يخدمون الدين في شتى أنحاء العالم. ومنذ عهد حضرة أمير السالكين إلى عهد فضيلة الشيخ أمين الحسنات شاه حفظه الله تعالى تقوم الجيل الخامس الآن بخدمة العلم والحكمة في هذا الصرح المبارك. وفي هذا المعهد يعتنى باللغات إلى جانب العلوم، حيث تدرس العربية واللغة الإنجليزية واللغة الأردية. والآن أنا ألتمس إلى الأخ الفاضل العلامة السيد حامد علي فليتفضل مشكورا وليتحفنا بكلمته باللغة العربية. الحمد لله الذي فضل سيدنا ومولانا محمدا على العالمين جميعا وأقامه يوم القيامة للمذنبين المتلوثين الخطائين الهالكين شفيعا، فصلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا أيها المشايخ العظماء والعلماء الكرام والجمع الكريم، إنه ليوم عظيم، مناسبة مباركة نجتمع فيها على مائدة العلم والفضيلة في رحاب دار العلوم المحمدية الغوثية. هذه هي المؤسسة التي أسسها العارف بالله العالم الرباني العالم الكامل ضياء الأمة الشيخ محمد كرم شاه الأزهري رحمه الله تعالى عليه. كان الشيخ رحمه الله تعالى عليه علما من أعلام العلم والدعوة والإصلاح، وجمع بين نور الشريعة وسر الحقيقة، وبين عمق الفقه وصفاء التصوف. كان رحمه الله تعالى عليه علما وعملا. الشيخ رحمه الله تعالى عليه من أعلام العلم والدعوة والإصلاح، لقد أوقف حياته كلها لخدمة الدين ونشر العلم، فكان مدرسة قائمة بذاتها ومجمعا بين العقل والروح والقلم والدعاء. أيها الأحباب، خلد آثاره في كتب خالدة، منها تفسيره ضياء القرآن التي أشرقت بأنوار الإيمان، وسيرته المباركة ضياء النبي صلى الله عليه وآله وسلم التي أذابت القلوب حبا في سيد العالمين صلى الله عليه وآله وسلم. أيها الأحباب، أسس رحمه الله تعالى عليه في هذه الدار، دار العلوم محمدية غوثية، لتكون منارة العلم والإيمان ومهدا لتربية العلماء وأدواعة الدين. ومنها انطلق علماؤه وأبناؤه وتلاميذه إلى أقطار العالم، ويحملون مشعل القرآن والسنة، ويحيون القلوب بذكر الله، ويزرعون في الأمة روح الوعي واليقين. أيها الأحباب، ذكريات الطلاب أنفاس الصفاء وأيام النور، وما أحلى تلك الأيام التي قضانا في هذه الرياض الطاهرة. كم كانت أصوات تلاوة القرآن تعبق في الأرجاء، وكم كانت أنوار الإيمان تتلألأ في القلوب. إنها دار لا تخرج العلماء فحسب، بل تخرج الدعاء
इलल्लाहि सादिकीन फिल कौलि वल अमल। अय्युहल अहबाब, कुल्लु कलिमतिन नतक़त बिहा अलसिनतुना व कुल्लु नूरिन अदाअ फी क़ुलूबिना फहुव मिन बरकति असातिज़तिना अल अजिल्ला फजज़ाहुमुल्लाहु अन्ना खैरल जज़ा फहुम अस्सिराज अल्लज़ी अदाअ फी दरबिना व हुमल गैस अल्लज़ी अरवा उक़ूलना व अरवाहना फजज़ल्लाहु मुअल्लिमीना खैरन व जअल इल्महुम सदक़तन जारियतन इला यौमिद्दीन। नरफ़उ अकुफ़ दुआ व शुक्र लिमक़ाम फ़ज़ीलतुश शेख मुहम्मद अमीरुल हसनात हफ़िज़हुल्लाहु तआला साहिबुस सज्जादा व रईसु दारुल उलूम मुहम्मदिया अल गौसिया व रईसु अल माहदिल करमी अद्दुवली व रईसु अल मजमइल आला लिसुन्नति वल जमा फ़ी पाकिस्तान फजज़ल्लाहु अनिल इस्लाम वल मुस्लिमीन खैरन व अमद्दहु बिमददिन मिन इंदिही। नस्अलुल्लाह तआला अन युअलिय दरजात दियाइल उम्मा फिल फिरदौसिल आला व अन युदीम अला हादिहिद दार व हादिहिल जामिआ बरकातिहा व अनवारहा व अन यजअलना मिनल आमिलीन बिइल्मिना वल मुखलिसीन फी दअवतिना वस्सादिकीन फी महब्बतिना लिनबिय्यिना सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। इन्ना हाज़िहिद दार मनारतन नूर व हाउलाइल खिर्रीजूना हुम शुमूउहा फलयहमलू रिसालतहा कमा हमलहा अस्लाफहुम इल्मन व अमलन व खुलुक़ा। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। अस्सलामु अलैकुम। दारुल उलूम मुहम्मदिया गौसिया बेरा शरीफ के बारे में अरबी ज़ुबान में इज़हार ख़याल फरमा रहे थे।